واش حتى لهاد الدرجة وليتو ما بقاتش فيكم الرحمة في قلوبكم؟ هاد البنت هادي خدامه عند شي ناس، الراجل والمراة. قالت لك مرتو المراة مولا الدار كتضربها كل مرة فين تضربها، معوجاها من يدها، مهرساها مسكينه من نيفها، كلها مدغدغه. قالت لك كتسالي المراة كيجي ليا الراجل حتى هو ما يخلي فين يخبط. النيف ديالها مسكينه هنا، قالت لك ضارباها بمقله، ضارباها بكاسرونه، ضارباها بكوكوط. لا اله الا الله. شو مسكينه الدريويشه. واش هاد الخدامات ديال الديور ما بغيتوش تتقاو فيهم وجه الله؟ زعما راه الدولة ناضت دارت لكم شي حاجة للتوعية، دارت لكم مداولة، دارت لكم من دار لدار، دارت لكم، ولكن نتوما ما خاصكمش من دار لدار، نتوما راه خاصكم من حبس لحبس. كنتمنى من السلطات يلقيو القبض على هذا الراجل وهاد المراة، يتكرفصوا على هاد البنت مسكينه، لقاوها وحدانية وحقروا عليها. كنتمنى من السلطات ومن الحموشي يتدخل. هاد المراة وهاد الراجل خاصهم يتعاقبوا.